نتعلم عن سيدنا محمد أنه كان يروح يتعبد بغار حراء، وهناك نزل عليه الوحي برسالة الإسلام. نزل عليه وقال له اقرأ، فسيدنا محمد ارتعب وجاوبه ما أنا بقارئ. فقال له كمان مرة اقرأ، وكانت هذه الكلمة هي بداية القرآن. وبعديها روح الرسول لعند مرته خديجة وهو مرعوب، مش مستوعب شو عم بيصير معه. فقالها دثريني دثريني، يعني غطيني بالحاف. فأجاه الوحي كمان مرة وقال له يا أيها المدثر قم فأنذر. طبعا هاي القصة كتير غريبة لأي شخص بسمعها لأول مرة. إحنا لأن تعودنا عليها صارت إشي منسمعه وما منفكر فيه كتير، بس لو جيت تمعد بالقصة بتلاقي إنه فعلا إشي غريب. شو وحي؟ وشو اقرأ؟ وشو دثريني؟ شو اللي صار بالضبط جوا غار حراء واللي كان نقطة بداية لرسالة غيرت مجرى التاريخ بأكمله؟ طبعا ما في حدا بيقدر يزعم إنه عنده الأجوبة لهي الأسئلة، لأنه محدش منا كان مع سيدنا محمد بهذه الليلة بالغار، فولا حدا بيقدر يعرف هذه القصة شو معناها وشو اللي صار بالحقيقة. وكل محاولات تفسير هاي الأحداث رح تكون مسألة آراء وتوقعات بغض النظر عن مستوى معرفة الشخص بالدين الإسلامي. فخلينا نطلع على الموضوع ونحاول نطرح تفسير محتمل لشو ممكن إنها تعني قصة الوحي بغار حراء. أول إشي خلينا نحكي عن تعبد سيدنا محمد في الغار. إيش يعني تعبد؟ التعبد هو إنك تعتكف، تروح تبتعد عن كل حدا وتكون لحالك عشان تتواصل مع جوانب أعمق من الحياة. وهذا النوع من الاعتكاف هو نفسه التأمل أو التصوف. والتأمل هو مرحلة مر فيها سيدنا عيسى لما راح وقضى 40 يوم في الصحراء لحاله. وهذا هو الإشي اللي سواه بوذا لما راح يتأمل تحت شجرة البودي لمدة 7 أيام و7 ليالي. فوجه الشبه واضح بين هاي القصص وقصة اعتكاف سيدنا محمد. طيب خلينا نطلع على قصة نزول الوحي. اللي منفهمه بالقصة هو إنه لما نزل الوحي الإشي كان صدمة كبيرة لسيدنا محمد، فارتعب ونهز كل كيانه، فبطل مستوعب شو اللي عم بيصير. ومن هذا الوصف ممكن نستنتج إنه اللي صار معه هو حالة استنارة داخلية. حالة الاستنارة هي لما فجأة تشوف بوضوح إنه أنت كإنسان مش منفصل عن الذات الإلهية، فبتشوف حالك كجزء لا يتجزأ من النسيج الكوني، وبنفس الوقت بتفهم المعنى من الوجود بأكمله. وهي طبعا بتشكل صدمة كبيرة لأي إنسان، لأنه هاي طريقة مختلفة كليا للنظر على الواقع. فمن المحتمل إنه هاي هي الحالة الروحانية اللي صارت مع سيدنا محمد، مثل ما صار مع بوذا وكريشنا وجلال الدين رومي وغيرهم من الأشخاص المستنيرين. طيب نكمل. شو يعني اقرأ؟ وليش هاي أول كلمة بالقرآن؟ الوحي أمر الرسول بأنه يقرأ، فالرسول جاوبه ما أنا بقارئ، يعني أنا أمي ما بعرف أقرأ. فالوحي كمان مرة قال له اقرأ، زائك إنه بيقول له لا أنت يا محمد فهمتني غلط، لما بقولك اقرأ مش قصدي إنك تقرأ كلمات مكتوبة على الورق. اقرأ هون معناها إشي تاني. قال له اقرأ باسم ربك الذي خلق، وهاي ممكن تكون معناها إنه شوف اسم الله بكل إشي بالدنيا. استنتج إنه الله هو ما وراء كل إشي، يعني شوف واقرأ اسم الله بالنجوم والمحيطات والنباتات والحيوانات، كلها مكتوب عليها اسم الله. كيف الفنان لما برسم لوحة وبحط عليها توقيعه، نفس الإشي الله على كل إشي بيخلقه بحط توقيعه، بحط اسمه، بس بدك يكون عندك المقدرة إنك تقرأ هذا الاسم. بمعنى آخر إنك تشوف وجود الله ونظامه الكوني بكل إشي بالدنيا. فاسم الله هو نفسه النظام الكوني اللي كل إشي بالدنيا بيستند عليه. آية اقرأ باسم ربك الذي خلق نقدر نشبهها بمقطع من الإنجيل مكتوب فيه
في البدء كان الكلمة، والكلمة كان عند الله، وكان الكلمة الله. وهاي بفسروها إنه الكلمة بتعني قوانين الكون الأبدية، واللي هي نفسها الله. يعني كلمة الله موجودة في كل مكان. إذا اطلعت على هذا المقطع من الإنجيل بتلاقي إنه في كتير شبه بينه وبين آية اقرأ باسم ربك الذي خلق. فمنشوف هون تقاطع كبير ما بين الفلسفة الروحانية الإسلامية والفلسفة الروحانية المسيحية. هذا تفسير كتير محتمل، بس نرجع منقول إنه ما في حدا بيقدر يعرف شو اللي صار مع سيدنا محمد بهديك الليلة. تقدر تقعد طول حياتك وانت تحاول تفهمها، بس هذا لا يعني إنك مش لازم تحاول إنك تفهم. اطلع عليها من منظورك وفكر فيها. شو بتعني لك هاي القصة؟ وكيف بتخاطبك أنت؟ كيف بتحاكي قلبك؟ هذا هو المهم.